الأربعاء وما قاله في ندائه إلى رئاسة الجمهورية عن الظلم الذي يتعرض له أمل الأربعاء. النداء تاعنا اليوم الرئاسة ورئيس الجمهوريه، لان الفريق هذا فريق الظلم، فريق هذا فريق محقور، فريق هذا يعني اليوم شفنا المنكر، شفنا الظلم، شفنا كل شيء، شفنا كل شيء الا كره القدم. علاش هذا الشيء؟ خاطر فريق واسمه امل الاربعاء بلديه تلعب في حظيرة المحترف الاول. هذا عيب وعار، عيب وعار على كل الناس اللي قايمة في الرياضة في الجزائر. Des décisions تاع les arbitres، ولاول مرة نحيي قائله الهداف اللي حطت les arbitres. واش حب يقول كي حطت les arbitres؟ باللي désigner les arbitres، كل président دار l'arbitre تاعو، الا فريق امل الاربعاء اللي جابوا له فريق حاكم فيدرالي. هذه بالنسبة للتحكيم. نروح للتصريح الموالي، يتحدث على ما حدث في لقاء الساورة ويؤكد أنه اللقاء غير طبيعي حسب رئيس فريق أمل الأربعاء. ولكن نتفاجئوا من طريق من جهة اخرى، فان فريق بارادو لاول مرة في التاريخ يربح في الساوره في الدقيقة 94. يا اخي واش كاين؟ هذو اللي طاح عليهم الوحي les clubs هذو في la phase aller 12 نقطه، 7 نقط، خلاص ال championnat 40 نقطه، 38 نقطه. هذو les joueurs طاح عليهم الوحي. قولوا لنا، اعطونا اللعبة السحريه هذه باش نديروا كيما احنا، لكن عيب، عيب، والله غير عيب. اعطينا الوصفة السحريه، قال كيفاش بيديروا الناس ولاو والله قال لك كامل ما يربحوش ومن بعد في ال retour ولاو يربحوا. احنا قلنا لك معايا فودي رضوان، ما تشريش يشريوا لك. هذه هي اللعبة السحريه، هذه هي الوصفة السحريه. هذه الوصفة السحريه. نروح ايضا لما قاله دائما الرئيس حول عدم تلفزه اللقاءات الاخيرة الخمسة الاخيرة، ويتحدث على ذبح فريق امل الاربعاء من الوريد الى الوريد، حسب دائما تصريحات السيد رئيس فريق امل الاربعاء. قلنا الخمس المباريات ما كاش التلفازه، يعني واش حب يقول؟ رانا في غابه، القوي ياكل الضعيف. ماناش في غابه، رانا في دولة بعلامها، بمؤسساتها، برجالها. ماناش في غابه باش الفرق هذو ما يكونوش les matchs télévisés. واش حب يقول؟ واش يحب يقول؟ علاش تحرمونا؟ علاه ماشي invisibles؟ حنا ذبحونا وحنا حيين. حنا عيدوا بينا خويا، حنا كبش فداء، عيدوا بينا اليوم. ماشي هكذا. حنا رحنا الخنشله، واحترامي الناس خنشله، ماشي كامله، احترامي الناس خنشله، مدينة تاع شهداء، تاع المجاهدين وتاع كل، mais بصح باش ننضربوا مازلنا في 2023 ننضربوا، ماشي هكذا. حنا كنا قادرين نضربوا JSK، بصح عيب الناس تضحك علينا. حنا مدينة حضاريه، مدينة تاع رياضه، ماناش مدينة وبرك. اذا لقاء قال بانه تم في ظروف عادية في لقاء شبيبة القبائل. قال احنا ما اعتدينا حتى واحد، بدليل اننا ما تلقيناش les huis clos طيلة الموسم. امين. لا والله، فريق الاربعاء انا ما خبيش عليك، فريق نحترمه كثير parce que امكانيات ضئيلة جدا، ضئيلة منعدمة تقريبا. نقول باللي ما عندهمش امكانيات وراهم يديروا les efforts، des joueurs اللي même يبراتيكو football شباب. شفنا اللقاء هذا الاخير ضد شبيبة القبائل. لقطات كثيره. كاين لقطات كثيره. نقول باللي كان لقاء جد صعيب، صح تلقاو ضربه موجعة في الدقيقة الاخيرة على طريقه ضربه الجزاء. نقول باللي ضربه جزاء شرعيه، الله غالب، هذه كره قدم. اليوم رئيس الفريق يتحدث عن الظلم، انا نقول باللي واش هو يتكلم عنده الحق، عنده الحق، parce que احنا نظلوا ندوا، نظلوا نهضروا. جاب لي ربي واش راني نشوف انا جاب لي، مانيش زعما نمدح لك في روحنا ولا كاين حنايا اللي يتكلموا الحقيقة كاش، parce que يخافوا في الجزائر يتكلموا الحقيقه، la plupart يخافوا يتكلموا الحقيقه، هذا هو المشكل. على بها اليوم ولينا راك تشوف الرؤساء يتكلموا. دوكا c'est normal، اليوم هذا الانسان يحس روحه مظلوم، c'est normal اليوم الحق باش يتكلم. صح، حنا هذه الحاجة هذه على بالنا بها، على بالنا بلي les matchs يتباعوا ويتشراو، على بالنا بلي les arbitres يتخدموا. مش من اليوم، مش من اليوم. نضلوا نهضروا فيها، mais خويا il faut assumer. انا دوكا ما نلومش هذا الانسان هذايا، parce que محمد اسمح لي، ما نلومش هذا الانسان، parce que كيما قال لك محمد مقبلات، قال لك لو كان ما تخدمش يخدموا لك. خويا هذه هي في الجزائر وش صاري. L'avenir تاع الاربعة راه في يدهم، المصير ديالهم مازال deux matchs. ولكن كي تشوف انت الحكم اللي تم تعيينه غدا في لقاء الرئيس، راهو ندد بالحكم، قال لك الحكم هذا عنده سوابق مع امل الاربعاء ومع فرق اخرى. قال كيفاش يجيبوا لنا arbitre؟ دير غدوه مع شلغوم العيد داروا arbitre comme المشكل. ولكن انا نقول للرئيس تاع الاربعاء واللاعبين تاع الاربعاء، المصير تاعكم في يدكم، عندكم deux matchs، ربحوا deux matchs. واضح. نروحوا للتصريح الموالي على بن شيخ اللي يقول اذا حبيتوا تهبطوا لنا قولوا لنا نهبطوا مباشره، ويتكلم على قضية اللعب بدون جمهور. قال احنا ما سبقش لعبنا بدون جمهور، وبالتالي نطالبوا بانه يكون العدل في القرارات. نستمع. الفريق هذا مظلوم ونحقر حقره اللي ما نحقرها حتى واحد. ولا حبيتوا تنحونا من nationale حال قولوا لنا سمحوا لنا نحبطوا بمرضتنا، قال ما نزيدوش والسلام عليكم. mais بصح بالظلم هذا عيب. و la preuve باللي الفريق هذا والشعب تاعو والانصار تاعو رياضيين. خسرنا 4 ماتش في الاربعة ودرنا 2 matchs nuls. الفريق ما عنده حتى à huis clos. علاش تحرموا الناس هذو؟ لو كان chaque fois عندنا à huis clos قال بالك هذو الناس تاع فوضى، هذو الناس ماشي تاع football. mais بصح حنايا علاه خسرنا مع ال CRB، خسرنا مع السياسي، خسرنا deux reprises مع الشلف، درنا match nul مع مولوديا، بصح ما كاين والو. عنده لعب بدون جمهور رغم خسارته لاربع مباريات فوق ارضية ميدانه. نستمع. ماشي في يدنا ولا المصير تاعنا يتصرفوا فيها الرجال، ولا الرجال بالاموال تاعهم يتصرفوا. خلاص دوك ولا مازال ما ضمنش البقاء، لازم 39 ولا virage تولي 38 38 43 او 5 نقاط، ça veut dire un match و deux matchs nuls. Non parce que رضوان في les 4 ماتش هادو، les 4 derniers matchs راطاو des points بزاف، ضيعوا الكثير من نعم. جابوا 1 point sur 4 ماتش جابوا 1 point، جابوا 1 point مع شلغوم العيد اللي شلغوم العيد اللي سقطت في الذهب. نقول لك باللي هذه كاع c'est منظومة. وكان exemple وكان جابوا des joueurs اللي لعب الجزائر. jamais. كاميرا ما حكمتكش. jamais. jamais. كيف يلتقي بالمدرب الفريق ويهبط الرئيس المدير العام لملاقاة اللاعبين في نهاية الموسم الفريق بنتائج كارثية؟ ما الذي يحدث؟ أنا والله لا أفهم ماذا يحدث في بيت المولودية. والله تفهم كلش واش يحدث في بيت المولودية يا رضوان، غير أنت اللي تفهم كلش. أنا نفهم. أنت تفهم كلش. والله ماني فاهم يا خويا. والله أنت فاهم كلش. راك ظالمني مالا. والله غير فاهم كلش، ولكن أنا ما والله ما نجاوبك، لأن normalement أنا رانا قدم دوكاتيك normalement كي نقول كلمة تفهم. قلت لك بالمدرب صحته normalement تفهم، ça veut tout dire. والأنصار واش تقول لهم؟ الأنصار واش نقول لهم؟ C'est dommage. Public pareil, il est magnifique, fidèle, حر. ما عندي ما نقول. Rien à dire là. Parce que لو كان نبدا نهضر على بالي هذه واقيلا تكسر. Alors je préfère me taire، لأن غايدني الحال بزاف، كي المولودية كي الكرة الجزائرية. خلينا نختموا إذا حصة. تفضل. المدرب اللي تتكلم عليه la faute ديالو. ما قلتلكش la faute تاعو، علاش قلنا له بصحتك؟ احنا تاي قلنا له بصحتك. لما تستمع الى مدرب.